الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه المبين وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا والصلاة والسلام على سيد المرسلين القائل في حديثه الشريف من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله تعالى يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام حجة الله بين الأنام أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم المغيرة بن بلدة الجعفي البخاري رحمه الله تبارك وتعالى آمين قال باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع لقب بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه متفق عليه.